عليكم. وصفة زمان اللي مفيش بيت مصري معرفهاش، المفتقة او الحلبة المعقودة، بطعم غني وفايدة عظيمة. ولو اول مرة تعمليها جربيها بطريقتي وهتدعيلي. بس قبل ما نبتدي هنسمي بسم الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام ونشوف طريقتنا عملناها ازاي. دي المقادير بتاعتنا: سوداني والسمسم والحلبة والمغات والدقيق والعسل. طبعا اول حاجة هحط الحلبة على العسل وهقلبهم كويس. هحط لكل كيلو عسل معلقتين حلبة، لكل كيلو عسل معلقتين كده هرميين حلبة، وهقلبهم كويس قوي لحد الحلبة دي ما تختفي خالص في العسل زي ما انتوا شايفين كده، وهركنها على جنب. ممكن تعملي الخطوة دي وتسيبيها ساعة او 2 براحتك عادي. بعد كده هنجيب بقى الحلة اللي هنشتغل فيها، هنحط فيها الزيت. لكل كيلو عسل هتحطيله نص كوباية زيت ومعلقتين زيت تاني. لكل كيلو عسل نص كوباية زيت ومعلقتين زيت تاني عليها. وبعد كده هنحط السوداني، يعني حوالي كوباية سوداني لكل كيلو عسل، كوباية سوداني مليانة لكل كيلو عسل. هقلب السوداني عندي لحد ما ريحته كده احسه اتحمص ولونه بدأ يتغير معايا كده. هنزل عليه بالدقيق. الدقيق برضو لكل كيلو عسل معلقتين دقيق، لكل كيلو عسل معلقتين دقيق. هقلب الدقيق مع السوداني كويس جدا لحد ما اشم ريحة الدقيق كده وتحمصته، ولونه هيبدأ يتغير ويدخل على اللون البيج الفاتح. هنزل عليه على طول بالسمسم. السمسم برضو لكل كيلو عسل 3 معالق سمسم مليانين. هقلبها بعد كده معاه. طبعا السمسم متحمص، ولو سمسم ابيض حطيه عادي، بس حطيه مع ورا الدقيق على طول علشان ياخد لون التحميص بقى ويتحمص معاكي ولونه يتحمر معاكي كويس. بس ده عشان متحمص فانا نزلت بيه بعد ما اتاكدت ان الدقيق بتاعي اتحمص ولونه بدا يدخل على اللون البيج الفاتح كده. هقلب بقى لحد ما المكسرات بتاعتي دي بالدقيق يتحمصوا حلو قوي مع بعض وريحتهم تظهر حلو قوي كده. بعد كده هنزل عليهم بالحلبة والعسل اللي احنا قلبناهم مع بعض. نسمي بسم الله وننزل بالعسل على طول كده، وتخلي بالك. بعد كده هنبتدي تقليب فيها على طول، ايدك ما تسيبهاش، هتفضلي تقلبي فيها لحد ما تبدأ تغلي معاكي. اوعي ايدك تسيبها، تفضلي تقلبي فيها لحد ما يبدأ يغلي كده. برضو ايدك شغالة فيها تقليب مستمر. هنقلب فيها كويس قوي